السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور أحمد عبد الخالق. معنا النهاردة مع حلقة جديدة من كلامي أونلاين لتعليم أمهات أطفال التوحد طريقة تدريب أطفالهم. النهاردة بنتكلم مع السلسلة الخاصة بالتوحد عالي الأداء، والنهاردة الموضوع بتاعنا إزاي نقدر نعلم طفل التوحد العالي الأداء كيف يعبر عن مشاعره. دي مشكلة بيقابلها كتير جدا من أولاد التوحد عالي الأداء أو ما يطلق عليهم متلازمة أسبرجر. كويس إن هو بيبقى عنده مشكلة ما بيقدرش يعبر عن مشاعره بشكل صحيح. طيب قبل ما نبدأ بس لازم نفهم حاجة مهمة جدا. كويس، متى يجب أن نبدأ بتعليم طفل التوحد أن يعبر عن مشاعره؟ من الطبيعي عشان هو يقدر يعبر عن مشاعره بشكل جيد لازم يمتلك الأدوات اللي هو يقدر يعبر بيها عن مشاعره، ألا وهي الكلام. إذا كان الولد بيستخدم الكلام بشكل جيد في الحياة اليومية، بيعرف يطلب طلباته، بيعرف يجاوب على الأسئلة، كويس، بيعرف يحكي لك حاجة ويقول لك حاجة، إذن هو يمتلك القدرات اللغوية اللي تؤهله إن هو يبتدي يعبر عن مشاعره. المشكلة إن في أمهات كتيرة جدا بتبقى متخيلة إن المشكلة في الكلام، إن هو خلاص وصل بقى بيقول الجملة كده خلاص المشاكل انتهت، ولكن للأسف الشديد المشاكل ما انتهتش هنا. انت كل مرحلة من حياة طفل التوحد بشكل عام بتواجه فيها تحديات ولازم تبتدي تعديها. ده مش معناه ان هو الدنيا كلها سيئة، بل على العكس على الاطلاق. انا دايما من انصار المبدأ اللي بيقول ان طفل التوحد طفل ذكي جدا. طفل التوحد يمتلك الكثير من الامكانيات، اقوى بكثير من الاولاد العاديين، وانا اتكلمت على ده فيديوهاتي قبل كده. على سبيل المثال الذاكره، قدره التركيز، قدره التحليل، قدره فهم الاشخاص حواليه، قدره استيعاب اللي بيحصل حواليه. كل دي حاجات طفل التوحد بيبقى فيها متفوق جامد جدا، وامكانياته اكتر من الاولاد الطبيعيين. لكن كل ما هو له علاقه بالتواصل بيجد فيه مشكله، والتعبير عن المشاعر هو احد مشاكل التواصل. طيب الام بتبقى متخيله ان هو مجرد ما بيتكلم خلاص انتهى، هو هيتعلم ازاي يعبر عن مشاعره. لا خالص، هو المبدا نفسه او الكونسبت او ان هو يعبر عن مشاعره دي بتبقى عندهم نوعا ما مفقوده. فاذا انت ما حاولتش تعلمها للطفل بنفسك هتجد مشكله كبيره جدا. اهم مشكله انت هتقابلها، طيب انا دلوقتي عندي نوع من انواع المشاعر، عندي خوف. طب طفل التوحد هيعبر ازاي؟ هو ما بيعرفش يعبر عن مشاعره، فبالتالي هيبتدي يستخدم اساليب غير معتاده في التعبير عن الخوف. يقوم على سبيل المثال يقوم مستخبي ورا الكرسي، يقوم جاري وساب ساب المكان بدون اعتبار لاحد، يتعصب، يتنرفز، او حتى في بعض الاحيان يستخدم العنف. كل دي طرق مش مناسبة ولا الناس متوقعها ان يشوفوها من طفل في سنه. انت بتتكلم مثلا على طفل عنده 5 سنين اكتر شوية او اصغر شوية، لا انت المفروض تقدر تعبر عن مشاعرك. بما ان هو ما عندوش الامكانية دي فبيبتدي يتصرف تصرفات سيئة يثير استياء الناس حواليه، ويبان ان الولد ده عنده مشكلة على الرغم ان هو بيتكلم بشكل كويس. طيب عشان ندرب الولد دوت يعبر عن مشاعره لازم تبقى فاهم القصة مش قصة مراكز. هو مش هيروح يتعلم ده في مركز، هو ممكن يتعلمه جوه المركز. طب بره المركز حاجة تانية خالص. كويس، ان انت تتعلم في مكان ضيق وبعدين تطلب منه ان هو يعممه، الكلام ده بيبقى بالنسبة لأطفال التوحد انت ضربه من الخيال. انت عشان تعلم طفل التوحد المشاعر، افضل من يستطيع القيام بهذا هي الام، لان هي اللي عايشه معاه طول الوقت، هي اللي بتشوف مشاعره في كل مره، هي اللي بتبقى معاه يوم هو ما بيقابل شخص بيعبر عن مشاعره، فهي اللي بتبقى حاضره القصه كلها. فاصل تعليم المشاعر بيعتمد على الام. طيب ازاي هنعلمه المشاعر؟ لازم تبقى فاهم كويس جدا ان انت لما تعلمه المشاعر هتعلمه من الصفر. مش بتبقى انت متخيل ان هو عارف 1 و2 وانت هتكمل. لا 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 خالص. طفل التوحد في التعليم المشاعر يجب ان تبدأ من الصفر تماما. الصفر بمعنى الكلمة، اللي هو يعني ايه مشاعر اصلا، يعني ايه خوف، يعني ايه فرح، يعني ايه زعل، يعني ايه غضبان، يعني ايه متضايق، يعني ايه قلقان.
انت بتتكلم من يعني اقل درجة من المعلومات كويس هو بيبقى عارفها، يمكن ما بيبقاش تقريبا لا يعرف اي شيء عن المشاعر. وبالتالي هتبتدي تاخدهم واحدة واحدة وتبتدي تعلمهم له الخوف يعني ايه، ولما بنخاف بنعمل ايه وبنعمله ازاي، الغضب يعني ايه غضب اصلا، يعني ايه نبقى غضبان وليه بنبقى غضبانين، ولما بنبقى غضبانين بنعمل ايه والامور بتبقى ماشيه ازاي. نفس القصه في الفرح. في اشهر يعني 3 حاجات لازم تركز عليهم في البدايه هما الخوف، الفرح، الغضب. دول بعد كده بقى ممكن تضيف عليهم بقى اللي هي الحاجات الثانويه التانية، زي ما قلت لك ان هو الان متوتر، منتظر، يعني الحاجات الثانويه دي ممكن تيجي بعدين، لكن لازم تركز على الحاجات اللي هي هيستخدمها كل يوم. طيب لما تيجي تعلمه المشاعر لازم تحط في بالك 4 حاجات وانت بتعلمه. لما تيجي تعلمه المشاعر، 1 لازم تعلمه الكلام اللي هيقوله وقت المشاعر، لازم تعلمه نبرة الصوت اللي هيستخدمها وهو بيقول المشاعر، لازم تعلمه تعابير الوجه وهو بيقول المشاعر، لازم تعلمه حركة اليدين والجسد وقت ما هو بيقول المشاعر. يعني 4 حاجات احنا بنعلمها للطفل في كل مرة بندربه على نوع معين من انواع المشاعر ويبقى عارفهم. يلا وتكتبهم بالترتيب. طفل التوحد طفل يعني منظم الى ابعد ما يكون في دماغه، فلما تديها له رجاء اوعى تتعامل معاه من مبدا ان انت بنقعد نحكي حكايه. لا، الولاد دول ما يعني القصه دي بالنسبه لهم مش لطيفه كويس. عشان تديها له صح اديها له بوينتس، نقط. اجمل طريقه تتعامل بيها مع طفل التوحد في اي حاجه انت بتعلمها له بعد قصه ما خلاص بقى الكلام في الحياه العامه، اي حاجه تعلمها له اديها له نقط 1 2 3 4. المشاعر كويس، يلا نشوف اشكال عليها. طب لما بنعمل مشاعر ايه؟ 1 بنعمل ايه؟ 2 بنعمل ايه؟ 3 بنعمل ايه؟ 4 بنعمل ايه؟ ويبقى عارف ان هو في 4 حاجات بنعبر بيهم على اي نوع من انواع المشاعر. ونبتدي نستخدم بقى كل اي شيء ماما ايديها تيجي عليه له علاقه بالمشاعر هتستخدمه. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني رسومات هنرسم وشوش، مجسمات هنروح نجيب ماسكات ونبتدي نعملها، فيديوهات هنطلع فيديوهات بتتكلم على الايموشنز اللي هو التعبير المشاعر وهنبتدي نتفرج عليها ونبتدي نتعبر على نستخدمها، نجيب فلوماستر ونقعد نلون. اوكي معاك هنلون. نجيب صور اولاد ونشوف صور الاولاد اشكالهم عامله ازاي. بص اي صوره انت عايزها ممكن تستخدمها مع طفل التوحد استخدمها، بل على العكس كل ما زادت الادوات والاشياء اللي انت هتستخدمها عشان تعلم طفل التوحد يعني ايه مشاعر استخدم. يعني انا شفت ناس بتجيب بيض وتقعد ترسم عليه وشوش وتتكلم، ما عنديش مشكله، انا مش هكلمك انت هتعمل معاه ايه، لكن اللي هكلمك فيه كويس ان انت لازم تعلمه ال4 اشياء الاساسيه في التعبير عن المشاعر. هقولهم مره تانية عشان ما ننساهمش. الكلام هنقول ايه وقت المشاعر، حركه الايد، نبره الصوت كويس، وحركه الوجه. دول 4 حاجات في كل نوع من انواع المشاعر لازم نبقى حاطينه. ودي المرحله دي انا دايما احب اسميها مرحله النظري، اللي هو ايه، بنتعلم المشاعر بشكل نظري، اللي هو ايه زي ما الواحد في المدرسه بيذاكر هنقعد نذاكرها. انا لغايه دلوقتي ما اتكلمنش هنطبقها ازاي. انا في مرحله اللي هي المذاكره، هنذاكر المشاعر ونشوفها زي ما انا قلت لكم بالظبط. طيب ده كان اول جزء من المحاضرة. دلوقتي انا عاوز اوريكم فيديو ايه هي الادوات اللي ممكن نستخدمها في تعليم طفل التوحد عن المشاعر. هو فيديو قصير مش طويل قوي، بتاع حوالي 3 دقايق او 4 دقايق. بعد الفيديو ان شاء الله هنبتدي نتكلم على عملي ازاي نقدر نطبق الكلام دوت في الحقيقة مع طفل التوحد. نشوف الفيديو ونرجع نكمل كلامنا. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.
From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. دلوقتي احنا شفنا الفيديو. نظريا احنا هندرب ازاي الولد. كل الجزء اللي احنا قلناه في الاول اللي هو بنذاكر يعني ايه مشاعر. دلوقتي جه وقت نخرج من بره المذاكره ومن بره التعليم. تعال نطبق الكلام ده بشكل نوعا ما عملي. هو نصف عملي. يعني ايه الكلام دوت؟ نبتدي بقى ندخل في الروتين بتاعنا. انت قاعده مع الولد مثلا في المطبخ، كويس؟ ولنفترض ان هو اسمه محمد. لما بنبقى خايفين بنعمل ازاي؟ يلا سوا وانتي وهو نبتدي نعمل ال4 حاجات بتوع الخوف بيبقوا عاملين ازاي. كويس؟ كمان شويه مثلا بعدها بساعتين 3 رحت تعملي حاجه في الاوضه بتاعته لقيتيه. محمد، طيب لما بتبقى الغضبان بنعبر عن مشاعرنا ازاي؟ يلا 1 2 3 4. بعد شويه مثلا خارجين وبيلبس هتيجي نخرج مع بعض. محمد، لما بنبقى فرحانين بنعبر عن الفرح ازاي؟ كويس؟ ويبتدي يقول لك 1 و2 3 و4. دي انا بسميها مرحله ايه؟ التدريب. اللي هو يعني ايه تدريب؟ ان احنا خلاص ذاكرنا، تعالى بقى نتدرب قبل ما ننزل بقى نشتغل في الكلام دوت. النقطه الثانيه برضو في التدريب مهمه قوي، اللي هي المرحله الثانيه اللي هي مرحله التدريب ديت. كويس؟ ان انت تدخل فيها الاوبزرفيشن. يعني ايه؟ يعني المراقبه. بمعنى ان انت كل موقف في البيت فيه تعبير عن المشاعر من ماما، من بابا، من الاخوات، كويس؟
تبعت بسرعه تجيب الولد وتقول له بص شوف بابا زعلان بيعمل ايه، شوف تعابير وشه عامله ازاي، شوف ايده بتتحرك ازاي، شوف قال ايه، شفت بقى ازاي لما بنبقى غضبانين بنبقى عاملين ازاي. نفس القصه في الفرح، بابا فرحان شوف بابا ازاي، وتوري له الاربع حاجات اللي احنا اتفقنا عليهم. اخواته نفس القصه، ويبتدي يشوف اخواته. انا ذاكرت الكلام ده مع ماما في الاول، دلوقتي بقى انا بشوف اخواتي وهم عمالين يطبقوه كويس. بل بيوصل في بعض الامهات مثلا، دي فكره الامانه مش فكرتي كويس، انها بتقعد تتفرج على المسلسلات وتجيب الولد يقعد جنبها، واول ما يبقى فيه ايموشن او مشاعر في الحلقه في المسلسل تقوم عامله بوز كويس، وجايبه الولد يجي شوف بص الراجل ده زعلان بيعمل ايه، شوف ايديه عامله ازاي، بيتكلم ازاي، تعابير وشه عامله ازاي، وبيبتدي تشتغل معاه. وبصراحه جابت نتائج كويسه جدا. لكن لازم المذاكره الاول اللي هو النظري اللي احنا هنعمله. دي المرحله الثانيه اللي هي اتفقنا عليها. المرحله الثالثه بقى كويس، ان خلاص بقى انا ذاكرت وبعدين ابتديت اتدرب، تعالى بقى في الحياه العامه نطبق اللي احنا اتعلمناه. بمعنى ايه؟ اي موقف ابنك ذات نفسه يبتدي يتعرض له كويس، هنستدعي المشاعر اللي احنا اتعلمناها. دلوقتي اخوه خد منه مثلا اللعبه بتاعته وهو غضبان كويس، تقوم انت مفكراه محمد انت دلوقتي زعلان من اخوك، ها احنا اتعلمنا لما زعلين هنعمل ازاي، وتقومي رافعه ايديكي. يلا هو عارف 4 خطوات، ها الكلام هيقول الكلام، 2 هنقول نبره الصوت، 3 تعبير الوش، 4 حركه الايدين كويس، ويبتدي يطبقهم. دلوقتي بابا داخل وجايب لعبه وهو فرحان جدا فيها. قبل كده كان بيرفرف لما يبقى فرحان، دلوقتي انت اديت له بديل ان هو هيبتدي يستخدمه. وابتدى مثلا ايه يعك الدنيا وابتدى يتصرف بشكل بايخ. احنا لسه بقى في مرحله التنفيذ الفعلي. تقوم ناديه يا محمد احنا قلنا ايه لما بنبقى فرحانين بنعمل ايه؟ تقومي رافعه ايديكي، 1 اتفقنا، حركه الوجه، نبرة الصوت، الايدين، الكلام، ال4 حركات بتوعنا، ويبتدي يطبقهم كويس. ويبقى نتدرب عملي في البيت على هذا الكلام كويس. الخطوه اللي بعدها بقى خلاص انا بقيت استاذ، ماما عماله تدربني وبقيت بستخدمها لوحدي من غير ما ماما حتى تفكرني، والولد خلاص بقى شاطر في القصه ديت وبقى بيعملها بشكل جيد. تعالى بقى نطبق الكلام ده بره البيت. تاني هرجع اقول الام، انت في خطوات بتبقى متخيل انها مع طفل التوحد بتمشي اوتوماتيك لوحدها، لا، في خطوات ما بتمشيش اوتوماتيك، انت اللي لازم تبتديها وانت لازم تعملها. مش معنى ان هو عمل الكلام ده في البيت هيروح يعمله بره كويس. رحنا حديقه كويس وتسيبه هناك بيلعب مع الاولاد وتبقى قاعد مراقبه، وحصلت مشكله ما وهو غضب من ولد ولقيته عك الدنيا، تقوم ناداه تعالى احنا مش اتعلمنا ايه؟ قلنا ايه ازاي نعبر عن الغضب؟ مش قلنا 1 و2 و3 و4؟ يلا اتفضل روح وريني ازاي. ماشي. قاعدين بره هو مع الولاد، قاعد بيلعب مع الولاد، وولد عمل حاجه حلوه وهو فرحان راح عاكك الدنيا، رفرف ولا رمى نفسه في الارض ولا قاعد ينط، تقوم نادياه تعالى كويس. ايه احنا مش اتفقنا ان احنا هنعبر ازاي عن المشاعر الفرح؟ ايه نسيت 1 و2 و3 و4؟ اوعى تكون نسيت. يلا اتفضل روح وريني هنفرح ازاي. وتبتدي تخليه يطبق الكلام ده مع الناس بره. القصه هتلاقي ان الولد في خلال 2 3 الدنيا بقت ممتازه جدا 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 معاه. اخر حاجه كويس المراقبه. يعني ايه المراقبه كويس؟ انا دايما مقتنع ان طفل التوحد ده ربنا سبحانه وتعالى اداله قدرات يعني قويه جدا كويس، فمنظم الى ابعد الدرجات، فانت لازم تتعامل بنفس المنطلق بالترتيب اللي هو بيحب يشتغل بيه. بمعنى ايه؟ بمعنى 1 الام لازم تستخدم الموبايل وبقوه. يعني ايه؟ الموبايل ده اداه جميله جدا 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 في التعبير عن المشاعر من ناحيتين. الناحيه الاولى ان انت شفتي بابا او اي حد من اخواته بيعمل مشاعر، او حتى هو لسه في مرحله التدريب في البدايه كويس، بنصور فيديو وبعدين يجي يشوف نفسه، فده بيساعده ان هو يشوف اداؤه عامل ازاي. نصور باباه وهو فرحان وبعدين يشوف نفسه، يشوف باباه، وبعدين نصور اخواته وهم فرحانين وبعدين يشوفهم. هشوف ال4 حاجات اللي احنا اتفقنا عليهم، شوف اخواتك بيعملوا ايه. ده هنستخدم الموبايل في مرحله لسه التعليم، لكن بعد ما خلاص بقى بيبتدي يطبق لوحده هنستخدم الموبايل في التقييم. بمعنى ايه؟ بمعنى ان خلاص انا ابتديت اخليه يعتمد على نفسه ويعبر عن مشاعره قدام اخواته كويس. همسك الموبايل واستغل اي موقف هو بيعبر بقى عن مشاعره واقوم مصوراه فيديو. ماشي. بعد ما الموقف ينتهي اقوم مناديه تعالى شوف نفسك، انت عملت ايه غلط هنا؟ عمل مثلا 3 من 4، بص شوف انت كان ناقصك 1، كان المفروض تعمل كذا انت ما عملتش كذا كويس. عمل 4 كويسين كويس، بص انت هنا ممتاز. وتيجي اخر اليوم
تحاسبه. دي بقى نقطة مهمة. يعني ايه كويس؟ طفل التوحد حتة ان انت تحاسبه في الاخر دي غاية في الاهمية. اداؤه جيد كويس هيكافئ ويبقى ليه مكافأة. انت كل يوم هتشتغل معاه كويس في قصة التدريب على المشاعر، ليك مكافأة عندي 1 و2. ايا كان بقى ابنك بيحب ايه. عمل غلط وابتدى شوية، انتوا عارفين طفل بالذات الهاي فانكشن اوتيزم طفل ذكي احيانا لما بيتضايق بيهرب كويس، فمش عاوز ينفذ، تبتدي بقى تزعل منه ونبتدي ندخل بقى في مرحلة العقاب. لا النهارده مفيش موبايل، مفيش خروج، مفيش. يعني حتة ان كل فترة طفل التوحد اعلى ده يبتدي يتمرد ويظهر قوته، دي طبعا معروفة عند كل الامهات، عارفين الكلام ده. لكن اوعى طبعا تسيبه ينتصر، ولازم تبقى ترد عليه. لا انا مش هسمح لك ان انت تتمرد عليا، والقاعدة معروفة، هتسمع كلامي هسمع كلامك، مش هتسمع كلامي مش هسمع كلامك. فالموبايل مهم جدا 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 في تقييم الاداء، وان هو يشوف نفسه، وان هو يراقب، وهو يراقب نفسه بيه. وفي اخر اليوم بنبتدي نحاسبه. صدقني في خلال 2-3 هتلاقي وضع التعبير عن المشاعر اتحسن، وبالتالي كل الحركات السيئة اللي كان بيستخدمها للتعبير عن مشاعره هتبتدي تختفي. وانت اصلا هدفك ايه في الاخر؟ ان ابنك يبان قدام الناس كلها انه طفل طبيعي بيعبر عن مشاعره بشكل طبيعي ويتكلم بشكل طبيعي. صدقني لو ما قدرتش تحل موضوع التعبير عن المشاعر، دايما هيكتشفوا ان ابنك عنده مشكلة. لازم نقضي على مشكلة التعبير عن المشاعر دي، هتساعد بشكل كبير طفل التوحد عالي الاداء انه يبقى اداؤه قدام الناس كلها طبيعي جدا زيه زي اي طفل. بالتوفيق يا رب. ان شاء الله يكون الفيديو ده عجبكم. ما تنسوش نعمل سبسكرايب للاشتراك في القناة بتاعتنا، ومستني تعليقاتكم وارائكم على الحلقة. بالتوفيق، شكرا.